الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد. كابتن حتى تحت تازلا مسألة الاستحاضة قال نستيتي تلمود زخانة صقيات زنبرة حدا كيزي يقاير مو ابتناي عبادة انت اخذ كبر زلوها زبل حتلو. نعم طبعا التفلت على حيد تي صقيات لمود زخانة تمثل هيدك نستيو نسو كمتي معالتو قصيرو ابتنوسنات معالتي بتلمود تفلتو انت دا الله خوينو كاب صلاة يكون كاب صيام يكون مسل مصحف قرآن دي محاز كومون كاب قل عباداتات تقط بيا مالتيو. نعم لكن تي استقام دلو انتاي استحاضة يبلو علماء الاستحاضة كبت مسائل اشكال زلو استقام دلو لمد معالتاتا شوعت معالتي نزبزوح حمتات كخيد تسألنا أبقل أوانات كن يتحاوس مالتيو سقاب 10 معلتي 15 معلتي يحوسا كتفلتو دي تخيل يخون مالتيو أبزي زي إذا طبعا في حيد زبهال دم طبيعيو دوريو معلتو قد رزمتيو الاستحادة لكن دميو مرض ويدماني دم مرض أو علاي بمخنيات بحمامي دمتزي. ولذلك فاطمة بنت أبي حبيش نايب حق تشجيرا حتيتاتهم من الرسول عليه الصلاة والسلام دوم بال دا أبي نمسبلت إنما ذلك عرق إلما إذكو عرق يكابتي جماوتي دتتنكف نجر سلزليو وليس بحيض حيض يكونني لما نويح معلتها دتسنح قلس كاب 10 معلت دشي قرالوا انتهي لما النبي عليه الصلاة والسلام فإذا أقبلت الحيضة فدع الصلاة تاتفلت يا أبتا معلتها تمز زنبرت كم تاوسنتي نساخ تمزئن كلا كاب صلاة تقطبي لما فإذا أدبرت تمعلتو مستود إدماني فاغسلي عنك الدم تي بدحري استحاضة طبعا دك انستيو فلتوين تعاينت ناتو بحبرو بخالئين السو تمعلتاتو مسوق أرز أجن كالي دم سلتري إذا اللخي تناي كندي مسكدة فإذا أدبرت فاغسلي عنك الدم تدم حتسبي وصلي لما بمعنى تحاسبا صلاتها تجمر مالتي. إذن أبناي استحادة كونن كله يعني تتحفظ تتنقق مالتيو تي كابتي وقت ناي صلاة كون كله أولا تتوضأ لكل صلاة معناته جزيو حالفو زي تي حيد تسقيات سلازي كونه معلتو زحلفه ناي حمام سلازو كونه نقول صلاة وضوء كتكبريا مالتيو أنها تتوضأ لوقت كل صلاة كومو دماني تي آذا دلو دماني نعو دماني حاتيبا تسجد مالتيو نقول وقتي. إذا نزي كابتي نعم أجمات زلوي لكن مستي خبرة زلوان مستي دفولتو سلازوخنا إن شاء الله هبتن أهل العلم زلون وين أبقاتنا توكسات عبادة بكوبك في السماء زلون والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد. كابتن حتى تحتي تازلات دعاء اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر التبل انتهي مالتيو نزبل. إذا حديث زياء بزعباء تابعي سهيل بن أبي صالح دتبهاله أبونا أبا صالح السمان دتبهاله كدوكسو خلكم أب فرناش ناتاتكم مسبصحكم بيمانا يقولنكم مسدوكسكم إذا دعاء زي قبورو إلو كابتن زعلو ممزنبورو إذي آيانيرا اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم إلكا نوح دعايا كابن اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر يقضي عنا الدين. إذي أصله ناي توحيدي تعلق بالله ناب رب سبحانه وتعالى موكال ناب رب سبحانه وتعالى تتسقع لخا مالتيو. طبعا اللهم اقضي عنا الدين الدين تي عدا ناي دق سبات حق أباي دولو يا رب نسخاخ حق هذا الدقافن مو نعو
التحق نايسب أب تكبار كوعلو ويحقهم نكملسلهم حجزني أخاتم الدلخة مالتي. ولذلك بحلال دخنة بحرام زي كونه بركة بزلو غيرك حجزني إلك ناب رب سبحانه وتعالى دعاء تكبر الله. دين كلتا دين الله ودين العبادة لنا. دين العباد لا تسقط. ناي عباد ناي باروت دين انت داخوينو تشريسو أي تمحارني إلا بالأداء ناي قد إنك تملسل لك ويدماني مسامحة خطلب لك مالتيو. ولذلك دين ناي ود سب انت دا دين لك خوينو حيا وميتا بهوتك هالو مسموتك وين يخون ديناتك ناي قد إنك خفلالو. ولذلك أبو الرشان انت دا خوينو مجمريا قدمت ورشا دين ناي ميت يخفل مالتيو. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه لهم. نفس خاتن تلتلات ترف كساب دين ناتكاز خفلوا. لذلك دين عظيم عبي حق إن يدك سبات كتبقايا لك ختملس. والنبي عليه الصلاة والسلام جنازة سوقدون تدعمت يوم دين دلون تدعقينو قد يفهم خودون يرم مالتيوم. ولهذا الدعاء تكبر اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر تبل. اللهم يا الله مالتيو. هذا إظهار افتقار وتذلل لرب سبحانه وتعالى. أنا حنتي باللين كلتي باللين إل كان بربي تماسخين كان برب سبحانه وتعالى حنت خمزي بالكا كنتات كا جليس كا يقضي عنا الدين تبل. القضاء الإتمام والإبراء والفراغ من الشيء. يعني تزلنس كابوس هنا قفني تسبات تدلي وكاباي كابو حجزني إخا أن يسر الله سداد الدين وأن يرفع تبعته عن الذمة. كل جزء عبزبان كايدولو تي دين نايدك سبات. سلزي نزي يا رب نخملس حجزني إلكا طلب تفريج الكرب. زي حد عبيد أجم زخنة ناب رب سبحانه وتعالى دعاء تكبر مالتي وأغنينا دما نتبل. يعني الغنى غنى القلب تزعبه ناي لبي هافتيو. غنى المال يكونن غنى انت دع قناعة لك راضي انت دع وين كانوا سو تزعبه هافتيو. وأغنينا الكادماني دعاء تكبر زي عبي دعائي. ونسأل الله عز وجل أن يوفقنا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد. كابتن حتة تحتي تازلا كيف نحسن أنفسنا عند النوم كندقسن كلنا كمي جيرنا إنا تحسن نقبر ناب رب سبحانه وتعالى عقبة نقبر زبل حتى له. طبعا التحسن عند النوم داخل في عموم ذكر الله والتوكل عليه. كابتي ذكر الله كابتي توكل ناب رب سبحانه وتعالى دقوت صار حدا اتي أذكار كندقسن كلها زكبري. والنبي صلى الله عليه وسلم يعلم أصحابه أذكار النوم. الصحابة يعلموهم نيرم كمي لهم كاب شيطان كحلو خمس خؤلو. إذن إذا حد كابتي توكل على الله وما يتوكل على الله فهو حسبه. كابتي تحسنات كدقسن كلها أبطهارا مدقاس مالتيو. وضوء غيرك هتدقس. إذا أتيت مضجعك فتوضأ وضوءك للصلاة لما النبي عليه الصلاة والسلام كم تناي صلاة وضوء تقبره كم وضوء غيرك أنا مدقسي خاطو يلوم. ولذلك طهارة الظاهر والباطن قداماون وشتاون طهارة من تن كمالا مالتي استعدادا لذكر الله. لذكرنا يا ربنا تكبر. كم دماني سنة مالي مجمر يخدقس كلها بيمانا يكون نخات دقس ثم يضجع على شقك الأيمن لهم عليه الصلاة والسلام. كم وين آية الكرسي تقرأ إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي. لا يزال عليك من الله حافظ. كاب رب سبحانه وتعالى حلا ويقبر الكمالتي ولا يقربك شيطان حتى تصبح. سقاب زوقع شيطان يقربك كانيو. زي أب حديث الصحيح دلو مالتي. كمون التعوذات قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس قل هو الله أحد سلسلة جزء تقرأ كتقرأ كل خاوينا بإيدك لك كم زناي دعاء تقبره أب أفكار غريبك تفتفي لك ناب ملو نفس خاوين تدرز. كم وين تسبيح مقبار تحميد تكبير 33 تسبيح
33 تحميد 34 تكبير تكبر كمتي حديث فاطمة رضي الله عنها زلو مالتي كمون باسمك اللهم أموت وأحيا تبل اللهم أسلمت نفسي إليك وفوضت أمري إليك الحديث إذا كل زي تمالي كمون نية تكبر تدقسو زلخا رب العالمين قوة حيل خبكا تسيكا نطاعة الله عز وجل كتكبر كمون تفويض الأمر كل كنتاتك ناب ربي سبحانه وتعالى تتقع الخمالتي. إذا التحسن عند النوم عبادة عظيمة كابت عبيت عباداتاتي تجمع بين الذكر والتوكل. ذكر الله ناب رب سبحانه وتعالى توكل كاب شيطان تحله ولو تحسني والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد. كابتن حتتات تحتيتا زلا بزعبة عقد النكاح في الزواج مرعى زقبر عقدي هل أكله حدا عين الديو كمو دماني أب عقدي مهر مقدم مؤخر ومؤجل كبلو نسمع مو انتاي نزبل. أولا عقد النكاح من أعظم العقود الشرعية كابتي أب شريعنا زكايدو عقود سممعات وعلات تزعابي عزم دلو زيادة كبرت زتوهبو عقد النكاح مخنياتو نسب نايدك سبات أنساب كمون زرية ناي بني آدمين يعني على وجه مشروع بتي قنع زخنة متأسسار كخيد مئنتن زقبر عقدي إزي تزعابيه عقود أب شريعنا مالتيو نزي دماني تم فقها أبت كتابتي ناي فقهي كذكرون كله أركان ناتو شروط ناتو كاب قرآن كاب سنان زي تسند بأجيرهم دذكروه مالتيو. ولذلك كلهم مذاهب الأربعة دسامام علو تي عقد زقبر أركان له كابتي أركان ناتو العاقدان مالتيو الزوج والزوجة تي مرعون مرعاتن إزياتهم زخوني يكون كالكال زخوني أب شريعة زي بلو انتدأ خوينهم الزوج والزوجة إزياتهم توم عقد زكايدو لهم مالتيو مالت أب شريعة زخل كل نقر وي أحوات كيكونوا برضاعة وي بنسب وي دماني تاقوالن ستيتي زتفتحت كالاي عقد زقبر اللازلو انتدأ خوينو أب عدان خيتولو كابزي مسترقاقزي الزوجان ناي سبعين سبيتن إزيهم كابتي ركن حادئيو كومو دماني الصيغة يبلو الإيجاب والقبول. زوجتك زبل قبلت زبل يعني هبكالو قبل كله تولي تا كومو دمات تمرعو دماني قبلت يبل إزي حجي كابت أركانيو الإيجاب والقبول. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام أب حديث أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله لهم يعني بأمانة نيربي على كتاب الله وسنة رسول الله الكا توسدا زلخا إذتي عبي أمانة حلف النزلو. إذن زوجتك زبل التولي كومو دمان قبيلتو زبل إذي كابتي أركاني مالتيو كوموين الولي ولي كركبالو ناي تاقوالن ستيت مالتيو. ولهذا زي جمهور أهل العلم ركنيو لا يصيح العقد بدونه بزي ولي عقدي صحيح يكوننيو. نعم قال شرط يزبل له على كل كابت أركان كابت قندي مسرت ناي عقد النكاح مالتي. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام لا نكاح إلا بولي لهم أب رواية أبي داود والترمذي دلو بزي ولي الأمر زواج لن. إذن إذي كابتي أركانيو كومو دماني شهود كركبوا ذهب الجمهور إلى أنها شرط الصحة بل شرط الصحة تي عقدي قنوعي نخبهالوين شهود كله لهم أب أحناف مش شرط زي كونه بل مستركنيو يبلو مالتهم. على كل لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل دبلال لنا حديث نكاح عقد النكاح
بزي كلت شهود بزوا حدا مالتيو كومو دماني توم ولي كركبالو شاهدي عدل كابتي واجبات كمالا زلو دماني مهري بحال صداقي بحال مالتيو ولذلك ربنا عز وجل بسورة النساء وآتوا النساء صدقاتهن نحلا يلو تاب سورة النساء مبل 4 آيات زلا وآتوا النساء صدقاتهن نحلا يعني زي الصداق تباهلو دولو قال انتايبلو يعني صداق مالت على صدقه حقኛ مخانو دلاي مخانو زرقاقصي مالتيو وآتوا النساء صدقاتهن نحلا يعني نحلا كلمة زي نحلا تبل العطية مالتيو تي زوهاب هابون مالتيو كتب كلخا عن طيب دسي لكا وبدون مقابل كتب كلخاس زي هبه كسهم دما خمزة هابوني زي بلو مالتيو دسي لكا تهبو مالتيو ولذلك مهر حد كابتي واجباتيو زبلو أب حديث المتفق عليه النبي عليه الصلاة والسلام التمس ولو خاتما من حديد لمو انت قال كامو مهر مسبولو ولا حتى بالليل مسبله بل دلي لمو مهر كتب لك ولا كو خاتم ناي حديد يخوني لمو النبي عليه الصلاة والسلام ولذلك ابن كثير انتايبلو أبزا حديث زي فيه وجوب المهر ولو قليلا ولا واحد يكون مهر صداق كله له مالتي طبعا تمهر أحيانا مقدم ومؤخر تبل على العرف مالتي كمتي أبتي كبابي خازلو عرف مالتي قاليو بحنسب طرح زهبالو قاليو دماني مؤخر دبلالو المهر المقدم انت دايلكا شعو أبتا عقد النكاح ويدماني قدمي دخلا قي قبرن كله زوهاب زي مقدم بحال مالتي مؤجل ويدماني مؤخر دماني كلتيኦም سامعلو يفقديو حجي خندزي كبي مهر دحراي دماني كندزي كسعبولي يبل مالتيو لكن تن كندزي كسعبن يزبلتن مؤخر ناي قدن يخون بفلاي طلاق انت دا ترخيبو انت دا طلقو بل تن مؤخر دبل كاين كفلن يبحال ويدماني انت دا موت ترخيبو قدمي ورثاو كي ورثون كله تن مؤخر كتوسدي دلوا سبيتي ويدماني عند حلول الأجل دحري مرعنا دحري عامد دحري خلت عامتين تدعيلو بتازا أخلت الله دماني كهبا اللو مالتي زيتي مؤخر ويدماني مؤجل دبحال تمقدم زبحال مالتي سلازي زن أركان زياتن تدعى أماليوت مرعى ملو يخون اللو مالتي والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد كابتن حتى التحاتي تازلا ما هي شروط التقديم والتأخير في الصلاة جمع التقديم جمع التأخير زبل تاي تشيرت خمالا زلو نزه نختكبر زبل حتو أولا الأصل وجوب أداء الصلاة في وقتها صلاة كل جزي أبتا وقتها تسجد إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتها إلى ربنا عز وجل بسورة النساء لكن يستثنى كابزي فلي زبله ويدماني دفق أدكا من الجمع بين الصلاتين على رخصة ويدماني بعذر معتبر زخونة جمع كتكبر تخيلي كلت الصلاة بحدي أقوهرين كاتسجدن مالتيو ولهذا حديث ابن عباس رضي الله عنهما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر جميعا والمغرب والعشاء جميعا في غير خوف ولا سفر زبلا بحديث الصحيح له ظهر عصر مغربنا العشاء سن النبي عليه الصلاة والسلام بحاجة جيرهم نخكل كأن سجدهم من ولا بتجزي تسفر حين نبرن مجشاويناي نبرن إلهم ابن عباس دحري حتي تمم نمن تايدا أخو مجيرهم مسؤولهم لرفع الحرج كفلتنا النبي عليه الصلاة والسلام تدعى تسقموا له جزي ويا مجشات قينكا ويا بحمام تلقى بمعنى عملية وين هلوكا اوبريشن قبرو الكايم 5-6 ساعات وي 10 ساعات وين حلوات كتفلت اني خان دحري لهم كم ذا عينة ذكر كبن كله جمع كتكبر تخيلي خمالتي جمع تقديم جمع تأخير زبهالا لنا جمع التقديم مالت تقديم العصر مع الظهر ظهر سجدك أبا خلى خادماني عصر دماني ناب ظهري تمتصازي جمع التقديم تبهال مالتي
ويدماني العشاء مس مغرب تسجدا مالتيو مغرب مسجدك أبا خلق دماني العشاء دما مس أمسي تسجدا خلق جمع التقديم يبهل جمع التأخير لكن تأخير الظهر ظهري تدونجيو مالتيو إلى وقت العصر كي سجد كاس أنيحكا ظهر مس عصر تسجدا مغرب كي سجد كاس أنيحكا مس العشاء تسجدا لكن بعذر مالتيو طبعا عذر معتبر مقايا تخون ويون حدا وان برتع ما يهلو زهرس كده مخاب أخلو دمانا عصر يسكتو خامالتيو نعم ويون بحمام تسأنيحكا تسيكا وداي كبركان ويدماني اوبريشن كتكبري خا نخندز ساعات حلوات كي كتفلت اني خايلو مخا تنسلات زهرن عصرن مغربنا العشان ويجمع التقديم ويجمع التأخير كيركا كسجدن تخيل والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد كابتن حتى تحتي تازلا مسح الأذنين إذنخا مدراز أبودو انتهيت حكمناتو نزبل الله سبحانه وتعالى بالقرآن يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين له أبزاء آيازيا نعم أذن ولا تا إذن ولا تري تذكرت لكن هما من الرأس يبلو مس رأسي اتوتي أيبلو نعم حديث عبد الله بن زيد صفة الوضوء ناي رسولك نقلت خلو رؤسهم دريزهم ثم مسح رأسه بماء غير فضل يديه بحدش ما يجيرهم إدما تركيسهم فأقبل بهما وأدبران قدمت ندحريت ناب رؤسهم مسح جيرهم زبلالو لكن حديث عبد الله بن عباس الذي رواه الترمذي رواه أبو داود والترمذي بزحات علماء صحيح يزبلو الأذنان من الرأس دبلالو نعم أبزا آيازي أكولا تدي تذكرت حديث لنا إذن دما مسرئسي زبل لكن خلاف قوي اللوتا الأذنان من الرأس تبلسي حديث صحيح دا أيكونتن نزبل مالتيو ولذلك أبقل أحاديثون النبي عليه الصلاة والسلام مسح برأسه وأذنيه ظاهرهما وباطنهما رؤسهم مسترزو بدحريو أذنهم دما بقدامن بوشت اندلو دريزمو زبلالو مالتيو ولذلك هبتي كيفية كميجر كاخا مسح تقبر مسبولو بتاماي ناي رأس خاز درس كايا كلت عمل كاتيت يداوكا يمانيتي ناب يمانيتي تسقاميتي ناب تسقاميتي تان عمل كتي أبوشتي أتيخا والسبابة تاسبابة مالتيو عمل كاتيتين كومو دماني بتن كلت عبايتو إيد كادماني نعود ما بقداماوي تدرزو مالتيو حجي كاب تحت جميركا نلاعلي تدرزو نتحت مورد الله أعلم خلاف له زيادة لكن نلاعلي عندك زي درز تبلو مالتيو إذن يسن في مسح الأذنين سنة أجمع أصحاب المذاهب الأربعة كلهم متفقين يوم مسح الأذنين فتو مخانو مالتيو نعم خلاف واجب ديو واجب يكون زبل ولا انتهالو إذن مسح الأذنين مستنى وضوء أتويو والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد كابتن حتى تحت تازلا ما حكم الحج لمن عليه الدين دين زلو سب حج كحجج انتهيت حكمناتو عدا زلو لقح زلو زبل حتلو الحج ركن من أركان الإسلام كم تفلت حج حد كابتي عندتات ناس لمنايو مشروط بالاستطاعة تخونجن كقلت نزلو وترحيو أركان الإسلام حمش تلوانا كابتن عبيت عباداتات وين صلاة يا صلاة أبزخون يكون كونتات ناقدن كتفت ما زلكايو لكن حج شرط له قد ما كنت كمالا زلو انتا انت تباهيلو
استطاعة كئلت كله كالو ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا إلو ربنا عز وجل بسورة آل عمران مبل 19 آية. إذن كابتي كندي ناي حاج انتايو سلامة الذمة من حقوق العباد. حقوق ناي عباد مثل ويحق ناي دك سبات نزي قدم يخا كتفصم زلكا وعلى رأسها الديون حلافነት እንድሕር ለካ ኮይኑ እንተ ደኣ ትጽገም ኮይንካ ወይ ውን ውላድ ኣለካ ወይ ውን ሰበይቲ ንበይና ከዲፍካ ከይዘይትኽእል ኩነታት ዚማ ኣብ ያኒ ሓላፍነት እንተ ደኣ ኣለካ ኮይኑ ነዚ ሁሉ እዚ ምስ ፈጽምካ ኢኻ ንሓጅ ግዴታኻ ዝኸውን ማለት እዩ። ኢዘን ሓደ ካብኡ ድማኒ ደይን እዩ ትዛዓበየ ደይን እዩ። ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أب حديث الصحيح زلو النبي عليه الصلاة والسلام بزعبا دين كبيد مخانو يغفر للشهيد كل شيء له إلا الدين. شهيد أب سبيل الله زموته رب العالمين زنبو يغفر له إلا الدين تخوينا له. إذن دين لقاح كبيد مالتيو عظم حق الدين وأنه مقدم على التطوعات كاب سناتات كاب كاليون قدم كاون كتفصمو زلكا ديني خاط كفل دلكا مالتي. ولذلك اتفاق قالوا المذاهب الأربعة انتا يبلو يقدم سداد الدين على الحج. مجمريا ديني خاك تكفل زلكا يبلو لكن انتاي إذا كان واجب السداد فورا حج أخيلا لا تادين معلتا أخيلا أبزي أعلت زي أختمل سلي أخيلوكا حج دماني شعامتيا عينيتي أخا تقدم تدعت بالكا لأنه حالة أخلاص لزوخنة تاك وصرا نايدين تغفل الله قدم دينك أخا تكفل دلكا مالتيو. نعم الدين انت دقا مؤجل انت دقا خوينو مثلا دحر 5 عمت زخفل يسمى معجير كاللخا حج دماني كإلة رخبك حج التدين قدام يعني جزيو جناس لزخونه ابزي جزيزين تايبلو علماء الاذن بلو نتدين عليك حكازلون بل تديناتكا جنا يزلو حج دمانه حج خيدالو لا انت دا لك خوين دا حج خات كفل زلكا وين انت دا ايلو قدم مفقاد كلو والو وين يبليهم علماء مالتهم. اذن الحج حج كل جزي مشروط بالاستطاعه. استطاعة خلو كالو بآية القرآن الكريم ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا كمون حديث النبي صلى الله عليه وسلم وأن تحج البيت أو حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا إلهم كل الزلوي الدين الحال تدع حج إذا أخل الدين الله خوينا مخاء حجون حج تدع أخل الله خوينو قدام النت تدينات كاخات كفل دلكا وإلا دماني استئذان انت دقا أفكدو لكا دماني تي دين دي إجل تخوينو زدونجي تخوينو دماني كتدونجي تخيل. ولذلك ديني خا قدم كتكفل دلكا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.